السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف تشوفوا أخواتي، اليوم جيت بغيت نقدم لكم واحد الوصفة هائلة، وصفة ديال التين المجفف مخلط مع الثوم وزيت الزيتون، ومرة تنزيد فيه هو الزنجبيل. اللي بغيت نقول لكم عليها انها وصفة رائعة. العيالات الوليدات الرجال تتزيد في الكالسيوم، في الحديد، في البوتاسيوم، في النحاس، تتقوي المناعة وتتحمينا من الأمراض. وكيف تتعرفوا الزيت شجرة مباركة، زيت زيتون شجرة مباركة، مفيد للقلب والشرايين ومفيد للمعدة وتطلع الكالسيوم، يعني خليط سبحان الله، خليط مفيد. نتمنى من الله تجربوه. كيف تشوفوا تنحتاج واحد 500 غرام ديال التين المجفف، تنحلوه تنقيوه وتنغسلوه، وتنحتاجوا 500 غرام ديال الثوم حتى هو تنقيوه وتنفوروهم بجوجهم. تنفورهم في الكسكاس هكا، انا فورته في واحد الكوكوط صغيره، نتوما تقدروا تفوروهم في الكسكاس كما بغيتو، ومن بعد تنطحنوهم بواحد الكميه ديال زيت الزيتون. تقريبا هنا تندير واحد الكاس كبير. هاد الخليط، هاد المربى لقيت عليه علاج المفاصل، اللي عنده مشاكل في الظهر، اللي عنده تضروه عظامه، عنده هشاشه الاعظام، ولا عنده بدايه ديال التهاب المفاصل، راه تيطلع المناعه وتعطينا الكالسيوم، وفيه فيتامين دي مخير لهاد الناس اللي تيكونوا هكا عندهم المشاكل في البروده في الجسم، تيطلع حراره تاعت الجسم، تهدأ الاعصاب. الحمد لله تنسمع لي بلا. كتبوا البنات اللي مجربوا في اي حاجه جربتوها فيه، كتبوها، انا نقول لكم داكشي اللي جربتو فيه ولقيت عليه راحتي، وانتم قولوا اش خليوا لي لي كومونتير باش يستافدوا الناس من هذه الوصفه، لانها وصفه رائعه. حاجه وحده، اللي عنده مشكله النحافه راها تزيد في الوزن، يعني اللي بغات تزيد في الوزن تاكل منها حتى 3-4 المعالق في النهار. وكيف تشوفوا راها وصفه طبيعيه تزيد الامتصاص. الحديد عندنا موجود في كل شيء، المشكل عندنا الامتصاص، الحديد ما عندناش. يعني كيف تعرفوا الحديد ما تتمسوش الذات ديالنا. من تنعطيو للذات زيت الزيتون والثوم والتين، سبحان الله الذات تبدا تتمص بواحد الطريقه رهيبه. راه علاج الروماتيزم، علاج اللي عنده نقص في فيتامين دي والكوليسترول طالع عنده، علاج لدقات القلب، تيبدل دقات القلب. دوك اللي تيكون دقات القلب تتخرج مره، اللي عنده التهاب في الجهاز التنفسي، البرد، الوليدات الصغار، يعني وصفه امنه نقدروا ما نبقاوش نستغناو عليها، ونرجعوا للوصفات ديال جدادنا. واللي مجرباتو، اللي جرباتو شي بنت جرباتو، ولا شي واحد جرب هذه الوصفه ووقع عليها علاج، يكتب لنا، يخلينا لي كومونتير باش نعرفوا، باش نستافدوا، وان شاء الله تبقى في ميزان حسناته. كيف تشوفوا صعيبه شويه في الطحن، يعني ماشي سهله باش تطحنيها، لانها ماشي جاريه بزاف. تنديروها على شكل مربى، تنبقاو مره تنقلبوا بالمعلقه هكا حتى تنكملوا الطحين. تنشرب منها معلقه في الصباح على الريق. من كانوا عندي حسيت بلا عندي مشاكل في الالتهاب في المفاصل، وليت تنشرب منها حتى 4-5 المرات. ها هي تطلع شويه الوزن، يعني اللي بغات تحدي من الوزن، خايفه من الوزن، تحدي منها. ورا كيف تشوفوا وصفه امنه، ياكلوها الحوامل، ياكلوها الوليدات الصغار، تطلع الذاكره وتطلع الانيميا اللي عندنا حنا، الانيميا ديال البحر الابيض المتوسط. كيف تعرفوا بلا راه ديال لا ميديتيراني حتى هي ما تنمتصوش الحديد، راه تيطلع بواحد الشكل رهيب. ها هو هنا كيف تنتكمل حتى تنطحنها.
نقدروا اللي ما بغاش يفورها نقدروا نعسلوها ونديروها حتى هي في القراعي. القرعه تنحتفظ بها في الثلاجه، ما عمري خليتها خارجه، يعني ما نقدرش نقول لكم واش تخسر ولا لا. تنحتفظ بها في الثلاجه وتنستعملها تقريبا واحد تتقدني هاد الوصفه تتقدني شهر ونص. نتمنى من الله تجربوها وها عجبتكم. ما تبخلوش عليا، خليوا لي كومونتير ديالكم واشتركوا في القناه. ان شاء الله يوصلكم الجديد.